السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير في هذا البرد. وهاد الايام اللي راهي بارده والبرد راهو تاع الثلج يعني. ان شاء الله يصب علينا الثلج وتنحى هاد لي فيروس هادو كامل ان شاء الله يا ربي. شوفوا البنات كي عاد البرد حبيت نحط لكم الطريقه تاعي اللي ندير بها المحجوبه. راح نديرها لكم اليوم بزوج انواع، محجوبه بالمرقاز ومحجوبه بالفيونداشي. هنا نسحقوا 2 كيلات تاع دقيق كما راكم تشوفوا، وكل كيله راح نحط لها مغرفه غير ربع تاع الملح تاع القهوه هذيك. فوالا كما راكم تشوفوا حنا الكيله تاعي دير 500 غرام. راح نضيف معاها ربع كيله تاع الفارينه. هذا السر تاع العجينه تاعنا باه ما تتقطعش وباه تعطينا الخدمه وتتحل لنا نورمال. راح نضيف معاها 2 مغارف كبار تاع الماكله تاع الزيت باش او ميم طون تجيني كروستيونط، ما تجينيش شغل طلقه وراحه ومعجنه. هكذا نبدا نبل بالماء بالطريقه هذه. هكذا نبلوا العجينه نتاعنا. بعد ما بليتها انا راح نعجنها في البيتخان. اللي عندها البيتخان تحطها في البيتخان وتعجن، اللي ما عندهاش تعجن بيدها. شوفوا البنات بعد ما تعجنت لي واحد درجين اسمع 10 دقائق حتى لربع ساعه راح نبدا نسقيها. عندي كاس تاع 220 مليلتر، نحطوه بشويه بشويه حتى تطلق روحها. خلاص كي يخلص لك الكاس هذاك نحطوا العجينه تاعنا ونبداو نلوزوها هكذا بالطريقه هذه. نديروا حبيبات ظريفين ما نديروهمش كبار، نغطيوهم بالنيلون باه ما يقشلفوناش باه ما يشيحوناش يبقاو طالقين رواحهم. ودا نوتر كوتي راح نخدموا هنايا الحشو نتاعنا اللي راح يكون بالبصل وطماطم. هكذا راح نقص البصله تاعي بالطريقه هذه ونحطها في الاشوار ونرحيها، بصح ما نرحيهاش خلاص حتى تعود ماويه. نديروها كما شفتوها البنات. راح نزيد نجيب الطماطم تاع الحب، راح نقسمها كما درت للبصله بنفس الطريقه، نزيد نحطها في الاشوار ونرحيها هكذا حبيباتي. هنا بعد ما رحيت البصله نحطها في قدره ونحط عليها الطماطم اللي كنت رحيتها تاني قبيله هكذا بالطريقه هذه. شوفوا البنات البصله قد ما راهي ماهيش رقيقه خلاص. هكذا راح نضيف عليهم فنجان صغير تاع الزيت ونخليهم على نار دليله. هنا راح نملح، راح نحط الملح عينكم هي ميزانكم البنات. زيدوا الفلفل الكحل فوالا، وراح نضيف معاها شويه تاع الحمار الحار هكذا حبيباتي. بالطريقه هذه نخليوها تتقلى مليح هكذا. نقفل عليها بعد ما غلات وبعد ما تقلات راح نضيف لها ربع مغرف تاع الطماطم المصبره هكذا باه نكسروا هذيك الحموضه برك. فوالا هنايا بعد ما وجدت الحشو نتاعي وجدت فيونداشي داويتها ملح فلفل الكحل شويه تاع معدنوس. حكمت تاني المرقاز حبيبات برك، شريت واحد 6 حبات قليتهم قصيتهم دي بتي ترانش. هنا الحشو نتاعي راهو واجد وشوفوا كيفاش ماهوش ماوي، ما فيش لاصوص اللي تفزد لي العجينه. نحيت لاصوص. هنا شويه تاع الزيت والفرماج كيما تحبين نتيا، عندك فروماج غابي، عندك بورسيون تاع الطراف كيما تحبين تخدمي هذيك هي. هنا نبدا نحل العجينه تاعي بعد ما رتحت واحد ساعتين حتى 3 سوايع. خليوها على قد ما ترتاح، على قد ما تمد لكم الخدمه، على قد ما تحل لكم وما تتقطعش. هنا البنات راح نحلوا الحراف هكذا بالطريقه هذه. في النص نخليوها شويه خشينه باه ما تتقطعناش وتعطينا الخدمه كما قلت لكم هكذا بالطريقه هذه. هكذا نفتحوها على الحراف نرقوهم باه ما يجيوناش من بعد خشان. راح نطبق بالطريقه هذه، مانيش حنخدم بلونسيان الطريقه اللي مالفين نخدموا بها من بكري. راح نحط الحشو شوفوا حبيباتي بهذه الطريقه ونحط واش حندير. انا هنا حنديرها لكم بالفيونداشي هكذا كما راكم تشوفوا، وراح نبدا نقفل هكذا البنات. دوك على حساب واش يحبوا كيف تحبوا تاكلوها. نقفل هكا على الجناب باه ما تخرج ليش، ونزيد نعاود ندير وحده خلاف. كاين اللي يحبوا فيها الفرomاج، كاين اللي ما يحبوش.
كاين اللي كل واحد كيفاه. نتيا واش يقولوا لك ديري لنا في الدار. هكذا نزيد نفتح معاكم. شوفوا الطريقه اللي نفتحوا بها البنات. نرقوا الحراف وفي النص نخليوها شويه زايده على الحراف، باش من بعد كي تعودوا حين تهزوها ما تقطع لكمش وتخرج لكم الحشو. هكذا فوالا بالطريقه هذه. هكذا البنات نزيد نعاود نطبق بنفس الطريقه هكذا، وتجيكم شوفوا تجيكم تتقرمش، تجي محجوبه يعني والله تهبل يعني ماشي نشكر فيها بصح والله يعني عن تجربه. هكذا راح نحط الحشو نتاعي بالطريقه هذه. راح ندير هنايا بالمرقاز، نزيد نحط الفرomage هكذا. هنا راح نزيد فرomage غابي تجي تهبل ومام الاولاد يحبوها ويشتيوها بالطريقه هذه. راح نقفل. شوفوا البنات هاني نقفل مام الحراف هذوك تقولوا تخرج لكم ولا حاجه، ما تخرج ما والو. هنا كي نقفلوا بالطريقه هذه الحراف هادو اللي منا فوالا نتكاو عليهم هكذا ونحطوها طيب. هنا البنات انا حقا نطيب فيها، عندي مقله سبيسيالمون ندير فيها المحجوبه، ما نطيبتش على هذاك الطاجين. شوفوا هاي كيفاش جات الله يبارك، حمراء ما شاء الله. وشوفوا جات فيها هذيك القرمشه تاع الزيت اللي حطيته في العجينه. راح نقسمها امامكم. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، جات والله لا تتشبع في هذا البرد. ما يعني ما يليق والو، تليق غير المحاجب سخونين الله الله يعني ما شاء الله. هاي ليكم هذه الطريقه اللي نتبعها. هنايا راح نزيد ندير لكم هنايا حنحط غير الفرomage. كاينه عندي بنتي هذه اسراء الصغيره اللي راني مدايره اسم القناه عليها، تحبها غير بالفرماج. هنا ندير نفس الطريقه بصح ما نحطش الحشو، نحط غير الفرماج هكذا نتكى عليه هكذا وتجي بنينه واحد البنه ما شاء الله. نقفل بنفس الطريقه هكذا حبيباتي. هذه الولاد يموتوا عليها ونحطها طيب عادي منها من اللي فيما ديري سمنيات ديريها بالفرماج تجي ما شاء الله تجي تحفه. شوفوا البنات كيفاش راهي قاعده تتنفخ وتجي مورقه، على خاطرك راهي معجونه مليح ومسقيه مليح ورتحت روبوزات، خليتي لها الوقت باش تروبوزي. هنا هذه المحجوبه تاعنا راهي واجده. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله يعني تتكل سخونه من المقله طول ياكلوها. شوفوا كيفاش جات الله يبارك. هاي ليكم حبيباتي جات مورقه وجات كروستيونت. هاي ليكم كيفاش جات المحجوبه تاعنا. هاي هنايا هذه تاع الفرماج. شوفوا كيفاش شفتوها البنات كيفاش جات مورقه، جات ما شاء الله. كانت هذه الوصفه تاعي عنها اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. خليكم على خير حبيباتي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.